السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ إن شاء الله مبسوطين. الله يحميكم ويحمينا. قولوا آمين. يرزقكم ويرزقنا ويديم نعمه علينا وعليكم. قولوا آمين. هلا رجعت لكم بأكلة طيبة جدا وخفيفة ونظيفة وما بدها شيء، مكوناتها كثير قليلة. هي اسمها نهاري. هي أكلة هندية كثير طيبة، بتصير بالدجاج وبتصير باللحمة الخروف. إن شاء الله جربوها بيتكم تعجبكم. جبنا نحن هلا اجرين الدجاج، امتن الجلد تبعهم، نعقتهم ببهارات النهاري. هي بتيجي جاهزة. إذا ما عندكم إياها بكتب لكم شلون تتساوى. بدكم بصلتين مفرومين ناعم، شوية جينجر، شي يعني حوالي نص معلقة صغيرة مفروم. حطيت معهم كمان سنين صغار توم مفرومين. بدكم 3 معالق طحينة مشان نسمك الصوص تبعها، وبدكم زيت للقلي، وبدكم مي مشان نغلي فيهم الدجاجات لساعة ساعتين مشان يستووا. بدكم شوية ملح آخر طبخة لحتى ندوقها. يلا نبدأ على بركة الله. هلا حطينا البصلات على الزيت، هلا يستوي شوي بحط لهم الجينجر أو الزنجبيل مع تومات بس لا يستوي. هلا بدي احط الدجاجات وبقليهم، بعدين بحط 6 كاسات مي وبغليهم، بعدين بغطي عليها لحوالي ساعة ساعة ونص. بالوقت هاد شو بنساوي؟ هلا بحمص الطحينات، بضيف لهم مي شوي شوي مشان نحطها للمرقة تبع النهاري مشان تسمك. شايف شلون؟ هلا برد بحط لها شوية مي كمان، بحرك حتى يذوب الطحين. بعدين بحطها للأكلة، خليها على النار شي ربع ساعة وأنا بحرك مشان تسمك الطبخة. دجاج نهاري بالدجاج، زيناها بكزبرة أو بقدونس تازة، حطيناها شوية من الجنجر أو الزنجبيل التازة كمان شرحات صغيرة، وهلا بنحط له شوية ليمون إذا بدكم. تاكلوه بخبزة. هي حطينا نحن رز معها. إن شاء الله يعجبكم. تدعونا ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب. دعاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.